يجي على ناس بطني الولد. ضب باروتك لو ضب باروتك صولو. ايه تعال لعنا طيب، والله عليك الامان. تعال والله عليك الامان، تعال. تعال عليك الامان والله. تعال يا اخي تعال. تعال لعنا، تعال لعنا. بعرف تعال. نحن ما بدنا نهدد، نحن ما بدنا نضر حدا. انتوا اهلنا، انتوا اخواننا. طيب تعالوا لعنا. انا معك. ليش واقف صوت بشار؟ ليش واقف صوت بشار؟ بيوتنا هذول اهالينا والله وحياة المصحف عندنا. وين الدمار؟ وين الدمار؟ لك بتعز علي الحجرة هاي، هاي بيتي. معلش معلش، هذا الدمار هذا شو هذا؟ ودبابات هاي؟ هنا روس. يا ابو حميد، أنا كنت عسكري معكم وبعرف الظلم، وأنا كنت عسكري معكم وشفت الظلم، شفت شلون من عالم المدنيين. والله اقسم بالله بقول صح. شو هذا؟ كالون. روح لعنده أخي. وين؟ تعال تعال شرب مي، تعال شرب مي، تعال. شو قطعوا لك الخراب؟ سليمان، أنت وابن نور ليش رحتوا لهنيك؟ تعال لهون سليمان، تعالوا لهون يا أخي. حط باروتو واجا، حط باروتو واجا. ضابط الاركان، قيادة العامة للجيش قوات المسلحة، قيادة العامة أنا. بيجي ضابط، ماشي، إدارة شؤون الضباط. بيجي ضابط كلب في شعره، بيجي وزير ابن حرام بيخرب علينا كل وهذا بكل ضيعة وبكل عيلة في واحد عاطل، بكل عيلة في واحد عاطل. من وين حضرتك؟ بس مو كل العالم سوري. أخي شو بدك؟ أنا خلص أنا بقول من سوريا. هو سوري. أنا بقول من سوريا، أنا من حماس. أنا بقول تطوعت ودرست هندسة وكتر خير هالدولة، كتر خيركم أنتم درستوني، أنتم اللي علمتونا مال هالدولة. ما في عسكري عرفني وحياتك وحياة المصحف. هلا بيتي أعطيه لواحد من القصير، عم يجيب عيالك الله يسامحك ما بدي اجار. 50 مرة و100 رجال اخذوهم عن حاجز ليش؟ بدون تصوير. يا اخي 150 مرة، اسمعني شوي. 150 مسلحين وموجودين سيدي، شو رايك نضربهم؟ هاي عمهم يعني عمهم عمهم في يكون طلع على هالاساس في جهال قضوا عليهم، وين كان من الجيش، وين كان ممكن يلحق قليلين الاصالة.